فلتر كلش عجبني وخلينا نجربه وياكم. يسألك اسئلة وانت تجاوب عليها. اكثر لاعب تكرهه؟ راموس، شو اسمه، بيبي، دييغو كوستا، كثير من اللاعبين ما احبهم. بدل. افضل مدرب في التاريخ؟ بيب جوارديولا بدون اي منازع، لا حد يجي يقارن لي اي مدرب بجوارديولا. اكثر ذكرى كروية تقهرك؟ اوه، ذكرى الانفيلد من كنا فايزين 3-0 بالكامب نو ورجعوا علينا ليفربول 4-0، هاي تقهر، قسم بالله تقهر. من اسطورة ناديك؟ اوه، اكيد الاسطورة ليونيل اندرياس ميسي، من غيره يعني. من ناديك المفضل؟ برشلونة، يعني ما يراد لها. فريق ما تشجعه لكن تحبه؟ السيتي وميلان، ذول الفرق احبهم، يعني اتمنى لهم الخير، ما اشجعهم بس احبهم.